بفضل الله تعالى كل اللي احنا قلناه قبل كده عن العملات الرقمية اتحقق بالحرف الواحد. قلت لك ان هم هيدمروا نفسية المبتدئين ويحطموها علشان الكل يبيع وبعدين يرفعوا بالسوق، وهو ده اللي حصل دلوقتي. السوق النهاردة بتاريخ الفيديو ده وصل لأكتر من 97,000 دولار بشوية، والعملات الرقمية هتبدأ تتحرك وترفع لمستويات كويسة جدا زي ما اتكلمنا قبل كده وزي ما شرحنا قبل كده. وده اللي انا جاي اقولك عليه في الفيديو ده. علشان تكسب من العملات الرقمية كل اللي انت محتاجه ان انت يكون عقليتك نفس عقلية صناع السوق او الحيتان في سوق العملات الرقمية. وهعرفك في الفيديو ده ان كل ما زاد ذكاء المستثمرين كل ما زاد التلاعب في سوق العملات الرقمية. ولكن قبل ما نبدأ الحلقة لازم نقول حسبنا الله ونعم الوكيل في الكيان الصهيوني المحتل. اللهم اجعل تدبيره في تدميره ونصر قريب لاخواننا ان شاء الله. السلام عليكم واهلا بكم مرة تانية. ولازم تكون عارف ان سوق العملات الرقمية معتمد على ناس بيكسبوا وناس بيخسروا. الناس اللي بيكسبوا بنسميهم التيران، والناس اللي بيخسروا بنسميهم الدببة. ومفيش حد في سوق العملات الرقمية بيكسب على طول ومفيش حد بيخسر على طول. وعلشان تكسب زي التيران اللي موجودين في العملات الرقمية لازم تفكر بطريقتهم. طريقة التيران في العملات الرقمية هي بسيطة جدا. بيشوفوا المستحيل اللي مستحيل يستوعبوا عقلك فين وبيعملوه. بمعنى في حاجات كتيرة جدا ممكن تخطر في بالي اعملها، زي ان انا اكون دارس نفسيتهم كويس جدا وعارف هما بيفكروا ازاي واعكس السوق عليهم، وبالطريقه ديت هما هيملوا وهيبيعوا العملات اللي معاهم بسعر رخيص جدا وانا هشتريها، وبعدين اصنع اخبار ايجابيه وبعدين السوق يرفع وابدا ان انا ابيع العملات بتاعتي. بس هيبقى في ناس تانية جايه تشتري العملات بتاعتي ديت من اسعار فوق. يبقى صانع السوق اشتغل بطريقه ذكيه جدا، اشترى تحت، ولكن اللي باع له الناس اللي هم اتحطموا والناس اللي هم اتدمروا والناس اللي هم اتلعب بنفسيتهم كتير فباعوا تحت، فهو اشترى بسعر قليل وبعدين جت اخبار ايجابيه، السوق بدا يرفع وبدات الاسعار تبقى كويسه، فطبعا هو محتاج ان هو يبيع العملات بتاعته ديت بسعر غالي، فيبدا ان هو يصنع اخبار ايجابيه مره تانية. والناس بيكون عندها حاجه اسمها فومو او فير اوف ميسنج اوت، فتبدا ان هي تشتري العملات ديت ظنا منهم ان السوق هيبدا يطلع اكتر واكتر. ولكن طبعا بعدها اللي بيحصل ان بسبب الناس ديت باعت فالسوق بيبدا يعمل حاجه اسمها كوريكشن او بيعمل حاجه اسمها تصحيح، فالعملات كلها بتبدا ان هي تهبط مره تانية وبعدين القاره تبدا ان هي تتعاد. طيب انا علشان ابدا اكسب في مجال العملات الرقميه ده انا محتاج ايه؟ زي ما قلت لك في البدايه ان انت محتاج تفكر بدماغهم. طب ايه هي دماغهم بقى؟ علشان نلخص عليك الحوار، دماغهم رايحه ناحيه المستحيل. يعني شوف ايه المستحيل اللي ممكن انت ما تتوقعوش وهو ده السيناريو اللي هيحصل. ناخد مثال بسيط. كلنا عارفين ان سوق العملات الرقميه بيتحرك بحاجة اسمها الماركت كاب او القيمة السوقية. كل ما زاد الماركت كاب او القيمة السوقية لعملة معينة زي البيتكوين كل ما ارتفعت سعر البيتكوين، وكل ما انخفض القيمة السوقية كل ما هبط سعر البيتكوين. يعني مثلا سعر حبة البيتكوين الواحدة دلوقتي اكتر من 98,000 دولار بتاريخ الفيديو ده، وعلى الجانب الاخر القيمة السوقية بتاعتها كام او الماركت كاب؟ تريليون و940 مليار دولار، وده فقط سيولة في عملة واحدة. طيب علشان العملة ديت سعرها يتضاعف ويكون مثلا بدل ما يكون سعرها 98,000 دولار يكون سعرها 196,000 دولار، المفروض القيمة السوقية او الماركت كاب ده يبدأ يتضاعف. يعني بدل ما هو 2 تريليون دولار يعتبر المفروض يبقى 4 تريليون دولار. صانع السوق بقى بيفكر ازاي؟ بيقول ان مثلا المستثمرين دلوقتي عمر ما هيجي في مخيلتهم ان البيتكوين هيبدأ ان هو يرفع مرة تانية وهيحقق قمة مرة تانية، فطبعا لو معاهم فلوس هيدوروا على العملات البديلة او على العملات اللي القيمة السوقية بتاعتها كويسة، علشان ظنا منهم ان هي هتعمل اكسات كتيرة جدا وهتعمل لهم اضعاف كتيرة جدا، فيبدأ ان هو السيولة بتاعته ديت ما يضخهاش في العملات الرقمية الاخرى البديلة ويبدأ يضخها في عملة البيتكوين اللي انت في دماغك كمستثمر او كمبتدئ مستحيل القيمة ديت هتزيد عن كده او مستحيل هترفع عن كده. وفي دماغك طبعا كمستثمر او كمبتدئ ان البيتكوين خلاص هيبدأ ان هو يعمل كوريكشن او تصحيح والعملات البديلة هتبدأ ان هي ترفع
ترفع مرة تانية. فصانع السوق عارف ان انت بتفكر كده، وبالتالي هيبدأ ان هو يضخ سيولة اكتر، وممكن يرفع لك البيتكوين لاكتر من 200,000 دولار علشان يشككك في نفسك، وتبدأ ان انت تقول لا ده السوق ده ماشي عكسي، انا هبدأ ان انا اخرج من السوق، فتبيع العملات بتاعتك في مستويات قليلة جدا فهو يشتريها منك، وبعدين العملات ديت تبدأ ان هي ترفع مرة تانية، ولكن حضرتك ما بتكونش متواجد في السوق، وبيكون بعت واتحطمت، فتتحسر على السوق لما يبدأ ان هو يطلع والعملات تبدأ ان هي ترفع مرة تانية. مثال اخر برضو على عملة الايثيريوم، سعر حبة الايثيريوم الواحدة دلوقتي 3260 دولار، والقيمة السوقية بتاعتها 400 مليار دولار. علشان سعر العملة ديت يتضاعف مرتين بس، بحيث انك لو استثمرت 1000 دولار يبقوا 2000 دولار، لازم القيمة السوقية تطلع من 400 مليار دولار ل 800 مليار دولار. فانت طبعا كمستثمر او كمبتدئ ممكن يجي في دماغك لا انا مش هستثمر في العملة ديت لان القيمة السوقية بتاعتها عالية جدا، فهشوف عملة رقمية اخرى الماركت كاب بتاعها مثلا 1 مليار او 2 مليار مش 400 مليار، بحيث ان ال1 مليار مثلا لو بقت 2 مليار سهلة، اما ال400 مليار اللي هي بتاعة الايثيريوم علشان تبقى 800 مليار دي هتبقى صعبة. انت طبعا في دماغك بيجي كده، ولكن صانع السوق لو حس ان انت بتفكر كده هو مش هيحط لك ال2 مليار دولار دول في عملة علشان سعرها يبقى 2 اكس، لا هيحط 400 مليار دولار، ايوه هيحط 400 مليار دولار في عملة الايثيريوم علشان سعرها يضرب في 2، وانت تطمع تقول بس خلاص ده سعرها بقى هيبدأ يروح لل20,000 دولار وال30,000 دولار فانا هشتريها، ولكن طبعا هيبدأ ان هو يخرج الفلوس من العملة بتاعة الايثيريوم ديت، وهيكون انت اشتريت فوق فسعرها هيبدأ ينزل ويروح يحطها في عملات بديلة اخرى. يعني من الاخر كده صانع السوق بيشوف انت بتفكر ازاي وبيمشي عكسك. لو انت في دماغك ان مستحيل القيمة السوقية بتاعة البيتكوين تتضاعف، هيضاعف لك القيمة السوقية بتاعة البيتكوين. لو انت في دماغك مستحيل عملة الايثيريوم تتضاعف، هيضاعف لك عملة الايثيريوم. فانت ما تفكرش مثلا ان العملات الرقمية علشان القيمة السوقية بتاعتها كبيرة فمش هترفع زيادة عن كده، لا صانع السوق بيشوف انت بتفكر ازاي وبيمشي عكسك، لازم بس انت تبقى سابقه بخطوة علشان تكسب. زي ما قلت لك في بداية الحلقة ان علشان واحد يكسب في مجال العملات الرقمية لازم واحد على الجانب الاخر يخسر، وانت علشان تكون من الناس اللي بتكسب لازم تكون بتفكر دايما بطريقتهم ودايما باساليبهم. تعالى كده فكر معايا لما كان البيتكوين وصل ليه تقريبا 60 او 70 الف دولار ورجع ليه ال 15,000 دولار، الناس كانت بتقول ايه في الوقت ده؟ او كل المستثمرين كانوا بيقولوا ايه في الوقت ده؟ كل الناس كانت بتقول ان البيتكوين خلاص نازل لل 5000 او ال 2000 دولار، والبيتكوين ده عبارة عن فقاعة ومستحيل ان هو يطلع مرة تانية او مستحيل ان هو يتحرك مرة تانية. ووقتها كانت العملات البديلة كانت في اسعار كويسة، بس لمجرد ان صانع السوق حس ان الناس بتفكر بالطريقة ديت راح رفع البيتكوين تدريجي ل 20,000 ل 25,000 ل 30,000، كل ما الناس تقول ان ديت النهاية بتاعة البيتكوين وان هو مش هيرفع اكتر من كده، يبدأ صانع السوق يرفع اكتر واكتر ويمشي عكس الناس تماما، لحد ما وصل سعر البيتكوين النهاردة او حبة البيتكوين الواحدة لاكتر من 98,000 دولار، وداخل في 100,000 دولار بتاريخ الفيديو ده. تعرف بقى لو كل الناس لما كان في ال 15,000 دولار قالوا ان هو هيرفع مرة تانية وده اخر قاع هيقف عنده، كان صانع السوق هيبدأ ان هو يوصل البيتكوين لقيعان اخرى كنت ممكن تشوفه في ال 10,000 او في ال 5,000 او في ال 2000 دولار. فدايما صانع السوق بيشوف فين المستحيل وبيعمله. يعني لما كان البيتكوين في 15,000 دولار حضرتك ما كنتش تتوقع ان هو ممكن يوصل لل 100,000 دولار، ووصل لل 100,000 دولار يعتبر بتاريخ الفيديو ده. طيب انت دلوقتي في دماغك ان خلاص البيتكوين اخره ال 100,000 دولار ومش هيجيب اكتر من ال 100,000 دولار، انا بقول لك اهو ان البيتكوين هيتخطى ال 100,000 دولار بكل سهولة، والقيمة السوقية بتاعته هتتحرك كأنها مليون دولار و2 مليون دولار و3 مليون دولار. كل ما زاد ذكاء المستثمرين كل ما زاد التلاعب من صناع السوق علشان يخلوك تبيع ليهم في الاسعار اللي هم عايزينها وهم يبيعوا في الاسعار اللي هم عايزينها ونفسهم فيها. فدايما شوف المستحيل فين اللي هو ممكن يحصل وتوقع المستحيل ده. ابدأ ان انت حدد الاهداف بتاعتك وادخل في اسعار كويسة، وما تدخلش لما الناس يكون عندها الفومو او يكون عندها الخوف من تفويت الفرص وتدخل في اسعار عالية جدا زي الاسعار اللي احنا فيها دلوقتي ظنا منك ان البيتكوين هيوصل لارقام اكتر واكتر. لا، استنى الكوركشن او استنى التصحيح، اتعلم تحليل فني وتحليل اساسي، ولو شايف ان هو في قاع مناسب وعايز تشتري دلوقتي اعمل حاجة اسمها دولار كوست افريج اللي اتكلمنا عنها في فيديوهات قبل كده، واشتري على مراحل. مثلا اعمل لنفسك مثلا كل اسبوع هتشتري مثلا ب 300 دولار او ب 400 دولار او ب
$500. وابدا ان انت حدد اهداف منطقيه، ولكن شرط ان انت تشتري في مناطق كويسه يكون زارها البيتكوين مثلا او اي عمله رقميه او اي مشروع عمله انت حابب تستثمر فيه وتدخل فيه. والفيديو ده بس كان هدفه اعرفك ان صانع السوق في العملات الرقميه او صناع السوق هدفهم حاجه واحده فقط: خسارتك. خليك اذكى منهم وسابقهم بخطوه، واعرف اكتر عن المجال ده وتابع الاخبار، وان شاء الله باذن الله هيكون ليك نصيب الاسد من ارباح العملات الرقميه. هسيب لك قناه التليجرام في الوصف تحت الفيديو، هنبدا ان احنا ننشر عليها الايام اللي جايه ان شاء الله كتير، وهنتابعكم تحديثات اول باول. استنونا في الحلقه الجايه. كان معاكم مصطفى امين، سلام.